يجي انس بكري. بعدين شو حجين؟ ضب باروتك لو ضب باروتك صولو. نحن من سوريا. نحن من بلدنا سوريا. ايه تعال لعنا طيب، والله عليك الامان. تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله. تعال يا اخي تعال. تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف. تعال. نحن ما بدنا نهدد، ونحن ما بدنا نضر حدا. انتوا اهلنا، انتوا اخواتنا. طيب تعالوا لعنا. انا معك. ليش واقف مع صوت بشار؟ ليش واقف مع صوت بشار؟ بيوتنا هذول اهالينا والله وحياة المصحف. وهذا الدمار، وهذا الدمار. لك بتعز علي الحجرة هاي، هاي بيتي. معلش معلش، هذا الدمار، هذا شو هذا؟ ودبابات من هاي؟ هنا روس. يا ابو حميد. أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم، وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون من عامل المدنيين. والله اقسم بالله بقول صح. شو؟ روح لعنده اخي. تعال تعال اشرب مي، تعال اشرب مي، تعال. شو قطعوا لهنيك خراب؟ سليمان، انت وابو النور ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان، تعالوا لهون يا اخي. حط باروتو واجا، حط باروتو واجا. ضابط الاركان، القيادة العامة للجيش القوات المسلحة، القيادة العامة يعني. بيجي ضابط، بيجي شؤون ضباط، بيجي ضابط كلب حشام، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كل وهذا بكل ضيعه وبكل عيله في واحد عاطل، بكل عيله في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم سوري. اخي شو بدك؟ انا خلص انا بقول من سوريا. هو سوري. انا بقول من سوريا، انا من حماة. انا بقول تطوعت ودرست هندسة وكتر خير هالدولة، كتر خيركم انتم درستوني، انتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة المصحف. هلا بيتي اعطيه لواحد من القصير، عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوهم عن حاجز. ليش؟ بدون تصوير. يا اخي 150 مرة، اسمعني شوي. مسلحين وموجودين سيدي، شو رايك نضربها؟ يا عم يعني عم عم في يكون طلع على هالاساس في جهال قضوا عليهم، من كان من الجيش، من كان ممكن قليلين الاصالة.